I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest. هلا والله بالشباب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم عندنا متجر الاندرويد العراقي، طبعا هو متجر مدفوع الالعاب وبيه العاب مهكرة. هاي هنا مرحبا بكم، هنا العاب مهكرة 33. هاي هنا Clash Royale، هنا هاي لعبة طوبة، لعبة حربية. هاي هم لعبة ثانية. المهم هن ذن العاب مهكرة. هنا هاي اللعبة هم مهكرة، بيها آخر إصدار. تلقون هاي آخر إصدار مهكرة. سنخرج بعد نشوف غيرها. هنا بنتين غيرها. المهم تلقون ألعاب مهكرة. هاي السائق المجنون، أعتقد هيك اسمها بسوق بلاي. المهم هاي اللعبة مهكرة همين هن. المهم تلقاهن هن ألعاب مهكرات كلهن هنا. هسه نروح ألعاب المدفوعة، مثل هنا Modern، شو اسمها لعبة Hay Day، ما تلقاها على السوق العادي سوق بلاي، إلا على الأمريكي. البعض منهم التحديثات تضوجهم هاي الشغلة. المهم هاي هنا ألعاب بقية. هاي هنا حربية، هاي سلاحف النينجا. المهم هسه نشوف غير ألعاب. ألغاز فكرية، هذا هم تلقاهن هنا. شوي عندنا ضعيف الصور، ما جاي تطول، يلا تطلع، ما علينا. المهم هو متجر حلو وزين، برنامج مدفوعة ومهكرة. هاي 101، شوف البرامج مدفوعة ومهكرة يفيدنك. هذا لا تعرفون تنسخون بيه شو اسمه، منزل عليه شرح بالقناة، تلقون الرابط جوا مال الفيديو. تنسخ برنامجين او لعبتين بالموبايل نفسه. هذا ماسنجر، هذا غير بيانو. هاي KineMaster اللي انا استعمله بالمونتاج، اعتقد هذا هنا المهكر، يمكن هنا Mr Bean، تطبيق خدع بصرية، هنا تطبيق كتابة رصيد بإيدك، اكتب رصيد بإيدك. المهم السومرية، هذا تطبيق ويتشات. هذا إذا تعرفون البرنامج يبطئ الفيديو أو يسرعه. المهم هسه خلينا نشوف غيره. متاجر 18 متجر تلقون بالمتجر العراقي. متجر بازار إذا تعرفونه، هذا البعض يعرفونه، حلو خوش متجر. بعد هنا تلقون في ذن متاجر تشوفوهن حلوات، نزلوه. هاي root، هنا برامج تشتغل على ال root، 7 برامج أعتقد، هو كاتب 7 برامج. المهم تلقوهن ذني هنا، أو مو برامج لل root، هو root، أعتقد root للجهاز أعتقد. أدوات XP مدري شنو. المهم ما علينا، ما اعرف لان شنو شغلهن. المهم هسه هذا مثل ما شفتوا تطبيق حلو. هاي اذا عجبك الفيديو like واشتراك بالقناة اذا كنت ما مشترك. في امان الله.